اللهم صل وسلم وبارك على سيد الخلق. ايه رأيكم في القمر المنور ده؟ حاجة كده وهم فاخر من الاخر. التكات والحركات مطبخ ام محمود. هنعمل ايه؟ نقطع بقى البسبوسة. البسبوسة للناس العسل، الله اكبر عليه. حاجة كده، يا سلام يا سلام. والله العظيم ثلاثة حاجة تدرس في كلية سياحة. تدرس في كلية سياحة من ايد ام محمود. الف هنا وشفا على قلوبكم. تمام. اهو بص بقى، زي السكينة في الحلاوة. زي السكينة في الايه؟ في الحلاوة. بص بقى، بص على الجمال وبص على الحلاوة دي بقى. بص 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 اهو. اهو شايفين الجمال ده؟ ايه رأيكم في الجمال ده؟ ايه رأيكم في الحلاوة دي؟ بص بقى حاجة كده، وهم الوهم. شوفوا خبيزة وهي حاجة كده، وهم الوهم. ايه الجمال ده؟ بص بقى، قمر قمر قمر. بص عاملة ازاي. بسبوسة دي ولا ايه ده؟ بسبوسة دي ولا لا؟ ده حاجة كده. يا جمال النبي، يا جمال النبي. بصوا، بصوا عاملة ازاي. شوفوا. ده انا قافلة الفيديو ودوقت حفيدتي وبقول لكم ايه رأيكم، هي هتقول لكم وانا قافلة. بصوا حاجة كده جنان، تحفة بجد بجد. حاجة بصوا. مم. ايه رأيكم؟ تعملوا بألف هنا وشفا. اللايك والشير وسبسكرايب لمطبخ ام محمود بنفس التكات والحركات والجمال والقمر المنور ده. شايفين الصينيه عامله ازاي؟ ايه الجمال والحلاوه دي. طلعوا بقى واعملوا ايه اخر حلاوه بقى. الف هنا وشفا على قلوبكم. دمتم في حفظ الله ورعايته وامنه. اللايك والشير وسبسكرايب اللي بيرفع معنويات ام محمود. كل سنه وانتم طيبين. ارجو منكم بس ان انتوا تكملوا لاخر الفيديو، ما تقعدوش تاخدوا حته كده وحته كده. حبايبي عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. قلنا نعمل حاجة حلوة النهاردة، مطلوبة بقى كده من زمان. ما بنعملش بسبوسة. ايه ده، انا قلت طب يلا مش مشكلة. قلت خشوا معايا بقى كده لاخر الفيديو، واللايك والشير وسبسكرايب فضلا وليس امرا منكم. ربنا يخليكم ليا، اكبر بيكم وليكم وتكبروا ليا، والقناة مش هتكبر غير بدعمكم ليا. ربنا يخليكم ما تحرمش منكم. هنعمل احلى صينية بسبوسة النهاردة. صينية البسبوسة ل10 دقايق تعملها في 10 دقايق. 10 دقايق كتير بتهيألي. ايه مكوناتها يا ام محمود؟ هقول لكم مكوناتها ايه. صلى على الحبيب قلبك يطيب صلى الله عليه وسلم. معانا هنا السميد. السميد بتاعنا اهو. ده دي زي دي زي دي زي دي، كلهم معيار واحد، واخدين بالكم؟ يبقى هنا مجان 2 سميد او كوبايتين 2 من الكوب المعياري ده. وهنا مجه الا ربع سكر. مجه الا ربع سكر ده لا، ده جوزة الهند. ده جوزة الهند. وده المج السكر بردك ايه، التلات ارباع بردك اهو يعتبر، او تلتين. واخدين بالكم؟ ومج حليب دافي. واخدين بالكم؟ واحدة فانيليا. هنا الاختياري معلقتين 2 لبن بودر، وده اختياري مش اجباري. وهنا كوباية ايه، زبادي. تمام كده. وهنشوف بقى، هنقول المادة الدهنية ايه حالا. المادة الدهنية المجة الا ربع من ديك ميكس. هحطه زيت على سمنة بلدي متسيحين على بعض. ما عندكيش السمنة البلدي يبقى زيت بس. تمام. عايزة تحطي معاها سمنة من اللي هي الصناعي العلب دي، ماشي، النباتي يعني مفيش مشكلة. دي المكونات بتاعتنا، وهنخش على ايه، على الشغل. هنا حطيت ادي مج اهوك. وادي الايه الكوب المعياري تاني. هو المج ده زي المج اللي بنشرب بيه الشاي، ده زي ده يعني. انا لما عايرت لقيتهم الاتنين ايه، زي بعض. استعملي اللي عندك ايه والموجود عندك يعني، قصدي اقول كده. السكر كله بقى على بعضه. جوزة الهند نص مج مفيش مشكلة. الحليب او اللبن تمام يكون دافي. الزبادي بدرجة حرارة المطبخ. اهو كوباية، حطيت الكوباية. هنا انا حاطة سمنة بلدي سايحة على زيت. تمام اهو. ايه تاني يا ام محمود؟ اللهم بارك وسلم وصلي على الرسول. انا هحط لها كيس فانيليا اهو. تمام صلى الله عليه وسلم. وهنحط ايه، معلقتين 2 لبن بودر اهو. تمام، بالمعلقة المعيارية. معلقة ممسوحة من اللي هي بتاع الاكل، او معلقتين كبار من بتوع الايه، الشاي. ودي معلقة بردك اهيك بيكنج باودر. تمام. بصوا بقى نقلب كده. اللهم صل على النبي. حاجة كده رائعة. الله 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 الله. حاجة كده. التكات والحركات بتاع مطبخ ام محمود اللهم بارك كده.
دي الحاجه اللي هي بيقولوا عليها وهم الوهم بقى. تمام. دهنا الصينيه بقى هنا، دهنيها بقى ايه، زبده، دهنيها زيت، زي ما تحبي تدهنيها ادهنيها. تمام كده. وهنروح صبنا، نظبط بقى صينيتنا ونصبها. شوفوا بقى شكلها بعد ما اتضربت بقى يا جماعه. عايزه اقول لكم ريحتها والله. الله اكبر، الله اكبر عليك يا ام محمود، يا جامد بالقوي يا ام محمود. هو ده اهو. بص بقى، بس تكتبوا لي في الكومنتات لما تعملوا الحاجه. الناس اللي بتكتب اللي بتشاهد تكتب لي كومنت. انا عارفه ان في ناس كتير بتشاهد وما بتعملش كومنت. ارجوكوا تعملوا لي كومنتات عشان كومنتاتكم بتسعد قلبي. اي والله العظيم، اي والله. بص بقى، حطيناها في الصينيه. الله، ايه القمر المنور ده. والله هتستاهل بقكم حاجه كده. ادقها كده مرتين، اهز مرتين كده عشان ما يبقاش في فراغات. وانا مولعه الفرن بقالي بالظبط 5 دقايق. هتحطها ازاي يا ام محمود؟ كل مره بقول لكم كل واحد عارف فرن، بس هنقول المره دي نحطها على ايه. انا هحط الشبكه على اخر دور تحت في الفرن، واحطها على الشبكه من فوق، وتاخد وتدي بشكل ودي. الحراره بتاعتك على كام؟ الاول 180، وبعد كده هدي شويه. اول ما تلاقي الطروف بتاعتها من هنا ايه، احمره، واخده بالك. وروحي رافعاها بقى، ولعي الشوايه بتاعتك. الاتنين بيبقوا مظبوطين معاكي. مبروكين عليك. احلى لايك واحلى شير واحلى سبسكرايب من احلى اخوات واحلى عيله. هنا بقى جت مرحله الشربات. والشربات بتاع البسبوسه يا جماعه له تكات وحركات. ما بيبقاش تقيل، بيبقى خفيف، وبيقعد ايه 10 دقايق على البوتاجاز. هنا هحط مج او الكوبايه المعياريه ديت، مج ونص سكر، مج ونص سكر. ادي المج وادي الايه النص. تمام كده. بيبقى عليهم قد ايه يا ام محمود؟ دول كوبايه، مجين 2 بردك ايه ميه. ادي مج وادي الايه التاني. تمام كده. واحط لو عندك عسل كلوكوز، الله على الجمال. انا عندي عسل كلوكوز، واحط عليه معلقه، واحط عليه ملح ليمون. احط عليه ملح ليمون معاكم حالا دلوقتي اهو. بصوا شعرة ملح الليمون اهي، وفانيليا عليها. او اي حاجه انت عايزه تحطها منكهات حطيه. ممكن تحط قرنفل اللي هو المسمار، اللي انت حابه تحطيه حطيه. هنا هوك عملت الشربات بالظبط 10 دقايق. حطيت عليه من فوق ايه مسمار اللي هو الايه القرنفل. تمام كده. صفيته وحطيت عليها معلقه سمنه بلدي اهي. تمام. شفتوا لونها وشكلها؟ والله الكاميرا ظلماها، والله الكاميرا ظلماها فعلا يعني. كده انا صفيت الشربات، وحطيت عليه معلقه ايه بتاع اسمها ايه، حته سمنه بلدي كده من فوق، واخدين بالكم. وهنحط بقى الايه الشربات، هي لسه طالعه سخنه، وهنحط الشربات سخن. شوف انا ماسكه السكريه بايدي اللبانه اهي، واخدين بالكم اهي. تمام اهي، عشان هي سخنه. الله عليه اهو. المعيار اللي معاك يا ام محمود حطيتيه كله، لسه معايا نص مج. هشوف هتشرب اسقيها، كل ما تشرب اسقيها. عايزه اوريكي. بص شوفي بتتهز ازاي في قلب الصينيه. شربت. طالما هي شربت كده، ده دليل على ايه؟ على ان هي ناجحه. تمام كده. هنسقي كمان، هنسقي كمان شويه كمان اهو. بصوا اهو اهو. كل ما تشرب هسقيها. تمام اهو. عماله تعمل فقاقيع، عماله تعمل فقاقيع وتشرب. بصوا شوفوا مش لازقه خالص خالص. شوفوا تتهز وتشرب اللي فيها. بصوا الله اكبر عليه. حاجه كده. تعالوا اتفرجوا على الجمال والحلاوه. تعملي بصي حاجه كده وهم الوهم اهي. شرب. كل ما تشرب احط، كل ما تشرب احط. شوفوا لون شربته كله. بصوا مفيش بسم الله ما شاء الله. استنى ماسك كده بالفوطه. بصوا الله اكبر عليه. شوفوا الطراوه. بصوا كده بقى هنحط ايه، هحط عليها مبشور. الله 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 على الجمال. حط مبشور، حط زبيب، حط جوز الهند. بتاع ده جوز الهند اقصد اقول كده. حطي اي مكسرات عندك المنهى يعني. حط الله اكبر عليها وعلى ريحتها وعلى جمالها. وهي انا هنا مكسره فول سوداني. بصوا تحفه. واخدين بالكم حاجه كده. تعملي بقى وتتبهي بقى كده ايه حاجه كده. لايك لايك لايك، احلى لايك لاحلى بسبوسه ال10 دقايق لمطبخ ام محمود. احلى حاجه. حطيت معلقه عسل كلوكوز، وطبعا قايله لكم عليها من الاول ان عسل الكلوكوز هوريه لكم اهو. اللي انتوا بصوا ايه الجمال والحلاوه دي. هو ده عسل الكلوكوز يا جماعه، او عسل نحل لو عندك ده او ده.
تمام كده. ما لا ده ولا ده، يبقى خلاص لا يكلف الله نفسا الا وسعها. خدت قد ايه منك في الفرن يا ام محمود؟ خدت نص ساعه. قمر منور. ايه الجمال والحلاوه دي، ايه الجمال والحلاوه دي، والله ما يخلي فيها ولا حته. لما يبقى فيها جوز الهند، واخدين بالكم، ويبقى فيها فول، وتبقى كلها ايه، اخر حلاوه. تعمليها حاجه تشرفك كده لخطيبك، لولادك، خطيبك عزمه وجالك، عزوماتك. ايه الجمال ده. حط اي حاجه تعجبك. تمام. بصوا عايزه اوريكم، شوفوا عامله ازاي. يا سلام يا سلام.